بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي الأمين. صديقاتي وحبيباتي، يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل ايه؟ النهارده ان شاء الله الفيديو دوت هيكون فيه حاجتين. اول حاجة هعمل لكم صابون المواعين اللي انا بغسل بيه المواعين بتاعتي. انا مش بجيب خامات وبدربها كده في البيت، لا انا بجيب بصوا يا بنات، انا بجيب صابون المواعين اللي هو دوت. ده الكيلو عندي بيتباع من الصبانه ب4 جنيه، تمام، واريال وخل، تمام. وده الجيركن بتاعي، انا حبيت بصراحه شكله. ده كان فيه اوكس اللي هو للغساله الاوتوماتيك. بعد ما فضي غسلتها كويس من بره ومن جوه، تمام، واحتفظت بيها هنا اهوت. بحط فيها الكميه بتاعتي، بتفضل معايا 15 يوم. فدلوقتي انا هقول لكم احنا بنعملها ازاي. بسمي الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه بجيب المقص، بفتح الاول الجيركن بتاعي، بقص الكيس اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. انا كده اهو فضيت كيس الصابون كله، وده بيبقى كيلو اهو كده. احنا اتفقنا من اول فيديو عملناه احنا مش هنسيب حاجه، تمام، يعني لازم استفاد بكل مليم من فلوس بيتي. خلاص كده بجيب كيس الاريال، بسم الله الرحمن الرحيم، بقصه كويس عشان بكيل بقى بالمكيال ده اهي كده. بسمي الله، بكيل مكيال اريال، خلاص اهو. وبحطها في الجيركن بتاعي، كده تمام. وبعد كده بنفس المكيال بكيل الخل. يعني يا بنات المكيال اللي انا مليته اريال بملاه خل. الخل ما شاء الله لا قوه الا بالله هو معقم ومطهر، خلاص اهو. وملمع كمان على فكره، يعني الخل كمان لما باجي اغسل بيه الالومنيوم والازاز والصيني بيبقى ما شاء الله لا قوه الا بالله. بمسك كده الجيركن بتاعي، خلاص كده انا مليته خلاص، هو لغايه هنا. دلوقتي هرجه وهزوده ميه، يعني هزود، يعني هو كده انا مليت نص الجيركن، هزود الباقي ميه. بس مش هزود الجيركن للاخر، لا هسيب زي 5 سنتي عشان اعرف ارج فيهم الخليط بتاعي، الميه والصابون السائل والخل، تمام اهو. كده هوريكم دلوقتي الرغوه. هوريكم دلوقتي الرغوه بتاعت الصابون. انت بقى بعد كده بتملي بيه ازازه جنب ازازه فيري جنب على الحوض بتاعك، وبتستخدميها اول ما بتخلص بتملي من الجيركن تاني. ودوت كان اول حاجه اللي هو طريقه عمل الصابون بتاعتي، ودي طريقه بسيطه جدا وطريقه سهله وفي نفس الوقت مش مكلفه، وبتقعد معايا 15 يوم. وانا يعني الحمد لله والشكر لله احنا اسره
يعني انا المواعين بتاعتي يا بنات بتبقى ما شاء الله لا قوه الا بالله، بتبقى مواعين اسره فبتبقى كتيره. فده اول حاجه. تاني حاجه البيض انا هوريكم دلوقتي انا بنضفه ازاي.